السلام عليكم الاخوان. اليوم الدرس ديالنا ان شاء الله غادي يكون على مخطط مروحة تبريد المحرك. يعني بالنسبة للسيارات العادية الشيمة هي هذه، وبالنسبة للسيارات اللي فيها وحدة التحكم او الكالكولاتور تقريبا نفس الشيء، غير واحد الاختلاف اللي بسيط. غادي نخليو هاد التجربة هي الاخرى، وغادي نحاولوا نفهموا هاد التجربة العادية هي الاولى. التجربة ديالنا غادي نحتاجو فيها مصدر كهرباء 12 فولت، غنحتاجو فيها قاطعة اللي هي الكونتاكت ديال السيارة، وغادي نحتاجو فيها ريلي ديال 5 الأقطاب أو لا 4 الأقطاب، ونحتاجو حساس الحرارة اللي تيقوم لينا بالدور ديال القاطعة. عنده جوج طرق ديال التوصيل، اما تيكون مثبت في الرادياتور ديال السيارة، اما تيكون مثبت في الكيلاس في جسم المحرك. وهنايا بعض المعلومات اللي هما درجات الحرارة تيشتغل فيها. يعني تقريبا هنايا هذا الحساس هذا تاع 68 درجة سيليسيوس، هو عبارة عن مقاومة بين هاد الأطراف. نشوفوا القيمة ديالها ونشوف واش كاين توصيل بين هاد جوج النقاط. يعني واحد المقاومة اللي عالية كاينه هنايا. طريقة العمل ديالو تيكون هو مرتبط بالرادياتور قلنا، يعني المسار ديال الماء. يعني فاش ترتفع درجة الحرارة ديال هاد الجسم هذا تيولي بين هاد القطب وهاد القطب كاين توصيل، يعني تيولي عبارة عن سلك. يعني غادي نبداو التجربة ديالنا على بركة الله. عندنا الريلي، طريقة العمل ديالها كنا شرحناها في حلقات سابقة. الكهرباء تدخل من القطب 30 وتتكون في القطب 87 أ. يعني باش تحول من هذا القطب 87 أ لهاد 87 اللي بيخدم لينا المروحة، تيخصنا نعطيو سالب وموجب لأطراف الملف. الموجب ها هو، والسالب ها هو منين غادي يجي من الحساس. قلنا هاد الحساس عبارة عن مقاومة، يعني ما كاينش توصيل بين هاد الأطراف. يعني فاش غادي ترتفع درجة الحرارة ديالو غيولي عبارة عن سلك، يعني غادي يجيب لنا السالب ديالو من هنا والموجب من هنا، اوتوماتيكمون غتخدم لينا المروحة. يعني طريقة راه بسيطة. غادي نبداو التجربة ديالنا. النقطة 87 المروحة، الموجب المروحة، من 86 لحساس الحرارة، ومن حساس الحرارة لسالب المروحة ولسالب البطارية. هذا هو سالب المروحة. قلنا لسالب البطارية. عندنا هاد القطب 85 والقطب 30 مرتبطين بهاد الفيوزات. حنا ما غاديش نستعملو الفيوزات حاليا، ولكن هما ضروري في التركيب. هما قلنا القطب 30 والقطب 85، وهذا القطب 85. هما بجوجهم مرتبطين لينا بالقاطعة بالكونتاكت، ومن القاطعة غادي لينا الموجب والبطارية. يعني هاد القاطعة دابا هي نعتبرها هي الكونتاكت. دابا السيارة راه خدامة مشغلة، المروحة ما خداماش. يعني باش تخدم خص هاد المقاومة قلنا تولي عبارة عن سلك. باش تولي عبارة عن سلك نحاولوا نوضعوها في هذا الإناء اللي هو نعتبروه الرادياتور. يلا لاحظتوا معايا المروحة باقي ما اشتغلش حيت الماء باقي بارد. نحاولوا نديروا له عملية تسخين هذا الماء. يعني فاش غادي يوصل 65 درجة
غتبدا المروحة بالاشتغال. هانتوما الا لاحظتوا معايا دابا هي اشتغلت المروحة تقريبا بعد 4 دقائق. واحد دابا راه باقي سخون، وغنحاولوا نشوفوا واش غادي يتوقف. دابا هو تقريبا هنا يتوقف. نحاولوا لاحظوا معايا دابا غادي تشتغل بسرعة. دابا ها هي فاش غادي نعاودوا بمجرد انه يبرد ينزل على ديك درجة الحرارة ديالو غادي توقف المروحة. وهي توقفت دابا. يعني طريقة بسيطة ماشي شي حاجة اللي صعيبة. يعني من بعد ما فهمنا طريقة العمل ديال هذا غادي نشوفوا طريقة العمل في السيارات الحديثة اللي هو تقريبا نفس المبدأ. هذه هي الريلي ديالنا. هنا الأقطاب 30 و 85 هما جايين موجب من مفتاح التشغيل. نفس الشيء هنا 85 و 30 جايين مفتاح التشغيل. 30 تدخل منها الكهرباء تتبقى تنتظر في 87 بحال هنايا باش نعطيوها الاشاره تنتقل من 87 ل 87 باش تجي تشغل لينا المروحه. خصنا نعطيو موجب وسالب لاطراف الملف. الموجب ها هو جاي بحال هنايا في 85. خص السالب منين غادي يجي في هاد التجربه؟ السالب تنحصلوا عليه من خلال هذا الحساس ببساطه. يعني هو السالب جاي لهنا، فاش غادي ترتفع درجه الحراره غادي تنتقل لنا السالب من هذا القطب لهذا القطب، وهو حصلنا عليه. وهكذا تشتغلنا المروحه. هنايا السالب في هذه الحاله كيفاش غنحصلوا عليه؟ غنحصلوا عليه عن طريق ترانزستور اللي تيتواجد بوحده التحكم. هذا هو الترانزستور فيه 3 الاقطاب ان بي ان. يعني هذا القطب الكوليكتور والإيميتور ما كاينش توصيل بيناتهم. فاش تنعطيو واحد الجهد موجب للقاعده بوزيتيف تينتقل لينا هذا السالب من هنا من هذا القطب الإيميتور للقطب الكوليكتور، وتنحصلوا على السالب ديالنا باش تشتغل لينا المروحه. عندنا وحده التحكم تدخل لها 12 فولت عبر واحد جوج المقاومات تيقوموا بمجزئ الجهد. يعني هاد 12 فولت تتحول ل 5 فولت. تتمشينا 5 فولت للحساس. هنايا فاش ترتفع درجة الحرارة ديال الماء تتنقص المقاومة بحال هنايا، ولكن فاش تنقص المقاومة هاد الجهد هذا 5 فولت تترتفع. فاش ترتفع تدوز لينا عبر هاد القاعدة باش تعطي إشارة انها تغلق هاد البوابه هادي ويولي توصيل بين الإيميتور والكوليكتور. وهكا تنحصلوا على السالب ديالنا. تيبقى لينا هذا الديود هذا الدور ديالو هو ان فاش تنوقفوا التشغيل هنايا تنعرفوا بان هذا ملف. يعني ملف تيبقى فيه واحد الجهد. هذا الجهد ممكن انه يخرج ويخرب لينا وحدات التحكم. يعني تنديروا له واحد المسار عبر دايود باش يفرغ هاد الشحنه ديالو هنايا ويحافظ لينا على وحدة التحكم ديال السيارة. بالنسبة لهذا الحساس اللي تنستعملوه في السيارات بزاف هو NTC. يعني عنده معامل نيجاتيف سالب. وكاين عاوتاني بعض الحساسات اللي عندهم معامل بوزيتيف. يعني هذا هو اللي تنستعملو حنايا. كلما ارتفعت درجة الحرارة كلما انخفضت المقاومة كلما ارتفع الجهد اللي هو تيدخل لنا القاعده باش يعطي الاشاره ان تاخد السالب من هنايا من الإيميتور كوليكتور وتشتغل لينا الريلي ديالنا باش ينتقل الكهرباء من 87 ل 87. وهكا تشتغل المروحه. يعني وهاد وحده التحكم ضروري خص دوزو عبرها المعلومات اللي هي تقوم بالدور ديال
لاناليز تحليل وافيشي سور لو طابلو دو بور، يعني تظهر لنا معلومة في هذه الحالة، يعني درجة الحرارة تظهر لنا على الطابلو السيارة، ومن بعد تتكوموندي الفونتيلاتور مثلا في هذه الحالة انها تشتغل. يعني هذه هي طريقة العمل في السيارات الحديثة، يعني ماشي شي حاجة اللي معقدة، يعني داكشي راه بسيط. نكتفي بهذا القدر هذا. شكرا على حسن المتابعة، إلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.